السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الفوتوشوب، وخلال هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش نقطعوا واحد لا ماكيت ولا كومون شونجي لو فون ديال واحد لا ماكيت. الوغ اول حاجه بعدا تناخذوا هاد لا ماكيت اون فوتو افيك نوتر بورطابل، ولكن ملي تنبغيو نفتحوها سور فوتوشوب باغ اكزومبل هاد ليماج هادي اللي انا هي خليتها بلي فالور ديالها اللي كان باش صورناها بالبورطابل. اون فوا تنبغي نفتحها تنديرو اوفرير افيك فوتوشوب، تيعطيني هاد لو ميساج impossible d'effectuer cette opération en raison de l'absence d'un marqueur GPG. D'accord. Donc pour la solution باش يمكن ليا نفتح هاد ليماج سي كو premièrement il faut ouvrir هذيك ليماج ديالنا هادي اللي هي خليتها بلي نيميرو كبار ديالها ماشي بحال هادو ديجا راني بريباريتهم. دونك شنو خصني ندير؟ خاصني هاد ليماج غادي نمشي ندير لها اوفرير افيك لو بانت، اوفرير افيك بانت هذا داكوغ. ومن بعد تمشي تندير لها فيشي اونجستري سو، وتنحاول نسجلها في لو ميم دوسيي اللي هو في البيرو عندنا هنايا ماكيت. نشوفو ها هي ماكيت ميزون داكوغ. يمكن لي نشونجي ليها لو نون ديالها هنايا، غنديرو باغ اكزومبل نخليوها فوالا 22 اوكي. وهنا راه تيعطيها ليا نو الفو شونجي هاد لا فالور ديالها باش كوم سا نحتفظو ونخليها افيك لوبسيون او بيان لو تيب ديال لونجسترمون ديالنا ها هو جي بيغ، وتندير لها اونجستري. ومن بعد نسد لو بانت ونمشيو لهاد ليماج هادي وندير لها اوفرير افيك فوتوشوب، اوفرير افيك فوتوشوب فوالا. ها هو فتح لينا ليماج ديالنا داكوغ. دونك دائما من ناخدو واحد لو طرافاي ديالنا صورناه افيك لو بورطابل، ومن بعد بغينا ناخدو هاديك ليماج اللي هي هادي ها هي بلي فالور باقيين كبار ديال لو بورطابل، وبغينا نفتحوها سور فوتوشوب ما غاديش يبغي يفتحها لينا. دونك qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut l'ouvrir avec le paint et l'enregistrer en format JPEG. d'accord. دونك هانتوما لاحظوا معايا هادي هي نيت غادي نجي لهنا وندير لها اوفرير افيك فوتوشوب ما غاديش يبغي يفتحها لينا داكوغ. دونك لا سوليسيون سي كو il faut prendre هاديك ليماج وتندير ليها اوفرير افيك لو بانت وتندير لها فيشي enregistrer sous. يمكن لي نحتفظ بلو ميم نون بور رومبلاسي هاديك ليماج ديالنا هادي اون فورما جي بيغ فوالا. هو il va la remplacer ونسد لو بانت ديالنا ونجي لهاد ليماج وندير لها اوفرير افيك فوتوشوب وغادي يفتحها لينا نورمال داكوغ. دونك حنايا لو بوزوان ديالنا هنايا سي كو بغينا هاد لي زيماج باغ اكزومبل اون فا بروندر واحد الموديل من هاد لي موديل اللي عندنا هنايا داكوغ. نمشيو ناخدو هادي اون فا لا غليسي سور فوتوشوب بحال هكذا ونديرو اوفرير هاد الموديل ديالنا سور فوتوشوب. دونك اول حاجه غنمشي نحيدو هاد لو فيروياج اللي كاين عندي هنايا، غندير دوبل كليك عليها بحال هكذا ونخليها افيك لو كالك زيرو وندير اوكي فوالا. تيمشي لينا لو فيروياج وتولي عندنا لو كالك ديالنا libre. Donc premièrement on va la découper avec l'outil lasso polygonal. Donc la première méthode on va utiliser l'outil lasso polygonal. On va faire un zoom, un contrôle la barre d'espace, j'atteins le zoom, voilà, et on va la découper de le côté, voilà, je clique la barre d'espace ونجي حتى لافان ديال هنايا لو طراسي ديالنا فوالا.
ونحاول نجيب لو تراسي ديالي كامل حتى لهنا. عاوتاني لا ميم شوز هنايا، وهنا كذلك. كوم سا دونك الهدف ديالنا هو شونجي هذاك لاغيير بلون ولا لو فون افيك ان فون اوني اللي هو ناخدو ليها لا كولوراسيون اون غري كلير. فوالا فوالا نهبطو حتى لهنا حتى لتحت. فوالا هكا جو فيرم نطراسي جو فيرم، وهنا غادي نفيرمي لو تراسي ديالي. لاحظتيو معايا عطاني هذاك لوتي لاسو بوليغونال حدا واحد لو بيتي رون، ça veut dire il va fermer le tracé. Voilà. Donc هاهي تمات لا سيليكسيون ديالنا. غندير ليها كونترول سي، لاحظوا معايا او نيفو ديال لي كالك، كونترول سي اي كونترول في، يعطيها ليا في ان اوتر كالك بحال هكذا. دونك غناخدو هاد لو كالك ديالنا اون فا لو سوبريمي اللي فيه ليماج. حنا خدينا لو موديل ديالنا et on veut changer l'arrière-plan بواحد لا كولوراسيون اون غري. دونك غندير نوفو كالك، وهاد نوفو كالك نديرو اون اريير بلون، ونمشيو لهنايا et on va choisir un gris clair بحال هكذا. Et pour remplir avec la coloration ديال le premier plan ندير Alt supprimer et CTRL Z pour annuler. ou bien انايا هاو في لو كالك ديال l'arrière plan تنمشي لهاد لو بو de peinture dynamique، le pot aussi pot de peinture et je clique وتعطيني la coloration ديال لو فون ديالي اللي هو لو راكورسي ديالها. CTRL Z غادي annuler le raccourci ديالها c'est Alt supprimer. Et si je veux remplir avec la coloration de l'arrière-plan اللي هادي بالبلون ندير CTRL supprimer. D'accord. Donc غنخليوها Alt supprimer بحال هاد الشكل هكذا. D'accord. Et on va ouvrir une autre image. ناخدو une autre image ناخدو هادي par exemple. هادي on va faire ça avec la plume. On va l'ouvrir sur un autre onglet comme ça, mais cette fois-ci on va utiliser la sélection ديالنا avec la plume هادي، وتندير l'option tracé وتنعزل la plume ديالي. تنجي لهنا تندير un premier clic، نزومي شويه. Voilà, je clique on met هنا je clique. Voilà, toujours je clique dans ce juste des clics avec la plume en même temps تنقاد لو تراسي ديالي. فوالا نجيو لهنا je clique. فوالا هنا كذلك. فوالا نهبطو حتى لهنا لأن هادي داخلة في لو بلون ديالنا وهكذا et je ferme mon tracé. لاحظتو عطاني لا بلوم avec un petit rond, ça veut dire il va fermer le tracé. Alors هادي c'est un tracé qu'on a fait avec la plume. Et pour activer le tracé ديالنا, pour activer la sélection, je fais CTRL entrée ou bien تمشي la palette tracée وتمشي لهادي et تندير هنايا راهو تعطيني واحد l'infobule récupérer le tracé comme sélection. Donc هنايا غنبقاو في لو كالك ديالنا وغنديرو CTRL entrée pour activer la sélection ديال هذاك لو تراسي ديالنا. غنمشيو نديفرويو لو كالك ديالنا، جو في دوبل كليك سور لو كالك تتحيد هذاك لو كادنا وغندير كونترول سي اي كونترول في. فوالا ونسوبريمي هاد لو كالك وتبقى عندنا هاد لو كالك ديالنا فيد. دونك غنمشيو نديرو نوفو كالك ونديرو اون اريير بلون، وهنايا غادي نمشيو ناخدو هاد لا كلواسيون نديروها بحال هاد الشكل هكذا وندير لها Alt supprimer. ولا بغيت نديرها بالديغرادي
دونك هنايا اون فوا نبغيو نديرو ان اليمون ديالنا افيك لوتي ديغادي، اوتي ديغادي، وهنا غنعزل ان تيب دو ديغادي كي سامبل ما فيش لي كولور فونسي، غناخدو هاد الموف هذا داكوغ، ونبقى في لو كالك ديال لايا بلون وندير ان كليك غليسي كوم سا، يعطيني لايا بلون اون ديغادي بحال هاد الشكل هاكا. D'accord. Donc, la première, درناها avec le tracé avec l'outil lasso polygonal, ou la deuxième, درناها avec la plume. هذا درناها avec l'outil lasso polygonal, وهذه درنا la sélection ديالها avec la plume. نمشيو نشوفو un autre modèle. Donc درنا هذيك، درنا هذه، نشوفو هذه حتى هي صافا ما بيهاش زوينه. دونك نجيو ناخدو هادي ونجليسيها دون فوتوشوب سور ان نوفو اونغل. فوالا دونك ناخد لوتي لاسو بوليغونال وندير ان برومي كليك هنايا، نحاول نمشي بلو رابيدمون هنا. فوالا الوغ هنا غندير كونترول زد، جو في انولي سا افيك هذا لو روتور en arrière، وغادي نحاول باش ناخد هاد لو ميغ هذا معايا في لو تراسي ديالي. فوالا فوالا غندير كونترول سي كونترول في، وهاد لو كالك ديالنا اون فا لو ديفيرويي ومن بعد اون فا لو سوبريمي. غنمشيو نديرو نوفو كالك qu'on va remplir avec une coloration en dégradé. ناخدو واحد لو تيب دو ديغادي، هذا البلو سيل باغ اكزومبل، وندير ان كليك غليسي هكذا. وهنايا الباب اللي عندي مفتوحه هكذا ولا هاد لا فينيتر غادي ندير لها حتى هي اون سيليكسيون. فوالا خصني نتحط في ليماج ديالي، نجي نوقف هنا في ليماج ديالي وندير اون سيليكسيون ديال هذيك لا فينيتر، ونحاول نحيد هذاك لو فون اللي كاين تما. فوالا اي جو سوبريم كونترول دي بور ديسيليكسيوني. نعاود ندير لا ميم شوز بالنسبه لا بورت. فوالا فوالا اي جو سوبريم اي كونترول دي. فوالا دونك تنتمنى هاد المسألة تكون واضحة ومفهومة، ولا كان شي تساؤل صيفطوه ليا في صندوق الوصف. وبالنسبة للابونمون ديالكم مرحبا به، افيك لو بوتي لايك تا هو مرحبا به، وتنشكركم على حسن التتبع ديالكم، وتبارك الله عليكم، والى الدرس القادم ان شاء الله.